العلم رفعة لنا لنيا كبرنا وكفتانا لذلك الله جل وعلا من الهل يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات الله جل وعلا يأمنوا سووشن كف يا رجال دنيا ما آخرة لي كاملوا سووش دمو كالنسو والذين أوتوا العلم درجات ابن كثير رحمه الله درجات نكرة بلو مالت أي توكم حدو الله بيتشارو مياكو تلك درجة مالتنا تلك رفعة الله كف يا رجال يوقوا سووش لا من دنو بهذا العلم بزي وقتنو يعرف الله متوقع وتفهم شريعته يا الله شريعة يمنا قبت بزي وقتنو نعم بهذا العلم نعبد الله على بصيرة بوقت لا هنن ببصيرة لا هنن منا ملكبتي هنا وقتنو بالعلم تعرف حق الله وحق النبي عليه الصلاة والسلام وحق الوالديك يدا تبات حق الجيران أتك علي حقوقك من تاقو بوقتنا لا يزال الخير حيا لا يزال إن في الدنيا سلاما واضلا الله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وسلم تسليما كثيرا أيها المسلمون نحمد الله جل وعلا على ما من به علينا من نعمة الإسلام الله لنا مسكنا ولن بنيا لي بوالو بهنا ولته يا الله جل وعلا نعمة بنيا لي تقطروا أي زلكم نقا تبا بمشتم بكرم يا الله نعمة كنيا غاني الله تقطروا أي زلكم وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها إن الإنسان لظلوم كفار سولي كهدي هاي مسجنم نفوق سلوهن ننجي الله جل وعلا نعمة صفر قطر اللوم نعم ከወንድሞቻችን ከልጆቻችን ብዙ ኸይር ሰምተናል ይሄ ራሱ ኒዕማ ነው ኒዕማ والله وبالله ኒዕማ ሽክር ያስፈልገዋል አላህ እኮ የሚመሰገን አምላክ ነው ልናመሰግነው ነው የፈጠረን ስናመሰግነው ይወድልናል ወለታም ይጨምርልናል ወለታውም ያድራል ከኛ ጋር ይውላል ያድጋል ኒዕማ እኛ ራሳችን ላይ አናውቅም እንጂ አላህ Subhanahu Wa Ta'ala ከብዙ ፍጥረታቶች መርጠው እዚህ ቦታ ላይ ሲያመጣን والله ኒዕማ ትልቅ ኒዕማ ነው በመጀመሪያ ወንድማችን አብዱራህማን ጥሩነ ምክር ነው ሰዎች ዛሬ ያሉበት እኛ ደግሞ ያለንበት በዚህ ሰዓት በዚህ የضحى ሰዓት ላይ ሰዎች የት እንዳሉ ዝም ብላችሁ በሐሳብ ብትሄዱና ብትመለሱ አጃኢብ ነገር ነው የምትመለከቱት አላህ ግን اختارك الله مرته جعلك مسلم أركان الإسلام أركان الإيمان متى مدى صور الرجك اختارك للسنة لرسول عليه الصلاة والسلام سنة مرتك أن تقوم يمن بالبيت سلون كنو الله يمرتك فضل من الله بيتشا يولتا بالبيت اختارك لطلب العلم بزام النسب انتساب من نار قولاتين درسوشنا قرآن حديث لممار فلاقوت ما سياتشن بيتشا إن شاء الله كنزا ترتا الله يمد من البلن إنما يعلن الله من دي درقن إهن نعمة إهن ولتا إهن سقا لنك قبال قدرون لكون لنك نزب قبال
إخواني في الله إن شاء الله تعالى بزج أشر دقيقة እንግዶችም አሉ ኢንሻአላህ እንግዶችም መጥተዋል ከወላይታም እየደረሱ ነው ኢንሻአላህ እነሱ ሙሻረካ ያደርጋሉ ኢንሻአላህ ትንሽ ደቂቃ ለማስታወስ ያክል አላህ ጀለ ወዐላ በእኛ ላይ ከዋለው ኒዕማ ትልቁ ኒዕማ ኒዕመቱል ዒልም ሸሪዓዊ እውቀትን ነው فإنه أعظم النعم على العبد الله جل وعلا بسول جلاي كوالو نعمة تلقوا نعمة العلم بل هي أشرف العلم وأبقاها أثرا سويو كموت بهالا بدنيا بآخرة يا الله نعمة تلقوا علمنا سولج الأصل في الإنسان الجهل سولج كمسرته على واقينه من ما أكم كذاب على الله جل وعلا يا سوقه الله ولا تايوالبت بزي سولج لاي لمن دين الله جل وعلا سولجني يا سوقه الغاية من العلم الشكر سولج الله اللي مسكنبت باوقه لسرانه الأصل في الإنسان الجهالة قال الله سبحانه أخرجكم من بطون أمهاتكم لا تعلمون شيئا وجعل لكم السمع والأبصار والأفئدة لعلكم تشكرون بزي قرآن أنكز الله جل وعلا كنا تاجو هود لاي أو تاجو منهم نقر ما تاكو هناجو وجعل لكم السمع مسمع مدرق اللاتو والأبصار من ملكشا والأفئدة لبونا لعلكم تشكرون الله للتامسجنوا كذي قرآن أنكز الله جل وعلا قلزه وسائل العلم يوقت مدارشا نقروتشن قلزه يمجمر السمع مسمات والبصر مايت ما استنتن مايت ثم العقل كذا أمره أفئدة وبها يكون التفقه والتعقل أفئدة يتبالوا بزانوا من الردونا من الناس تولوا الغاية منه كسودة ما يتفلقوا لعلكم تشكرون ان التامسقين الله جل وعلا من مالذنو بوك وقت ان السرابت أن تعمل بما يرضيه سبحانه وتعالى الله بمي ودو نقر استعمال للتادرقوا الله جل وعلا أسوقه مالذنو الله جل وعلا أتاكم نبر أسوقه إيه نعمانه قال سبحانه الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان بزين قرآن أنكز الله جل وعلا سولج مجمر على واكن نبرنا صدر سبحانه وتعالى قوله باسمه العظيم بتلك سمو الله جل وعلا جمره الرحمن ذو رحمة واسعة سفيه هنا إذنت بالبيت بسمو جمره كذابها لا علم القرآن لسولج قرآننا استماره خلق الإنسان كذاب فتروا ترتيب هذا اللم الله جل وعلا مجمرة قرآن أنكز الله سولج وشين فتراجو أخرجكم من بطون أمهاتكم لا تعلمون شيئا سولج الله فتروا كفتروا بها لا استماره بزين قرآن أنكز دمو الله جل وعلا بسمو كجمرة بها لا الرحمن قال بها لا علم القرآن بسمو جمرة دلالة على أن القرآن بذاته رحمة قرآن راسه رحمة وبراسه وكذلك كسمو قتلو علم القرآن قرآن استماراله قرآن اسكدمه أشرف العلوم كتمرت دموك أوقات بلاجو قرآن علوم القرآن يا قرآن تمرتنا قراءة وفهما وحفظا قرآن تلقوا قتنا من علم القرآن ومن تعلمه تمر يستمره فهو تلقوا درشا نال حظا عظيما من رحمة الرحمن بلون الله جل وعلا قرآن يكفته تلقون كرحمته تلقون درشا يا جنيال مارنا كذا علم القرآن خلق الإنسان
قرآن ما استمر الله جل وعلا قدمه على خلق الإنسان سولجين كما افتروا أسكدمه إشارة على علو العلم ومنزلته ومرتبته يوقت درجة تا لا عند نبرة لا عند هنا درجة عند وقت الله جل وعلا كاسوا وقول عند باريا كفتان هنا يوقت درجة لما سيدنا إنجي مجمرياكو الله لم فترونه بعد أرجو لم فتره مجمريا قرآن لا ينداير الرحمن خلق الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان مجرش علي بوقت مصر وندمو بيان هذا بيان للناس عند القرآن لسول جوجين توحيد سنة لمجلس دمو عندما يسفل الله استمرت على سولج من ناس أجانو هي وقت الله جل وعلا كرامة كبرنا هي وقت كبرنا كتماركو الله يكبرها نعم الله جل وعلا اقرأ باسم ربك الذي خلق الإنسان من علق اقرأ وربك الأكرم أنت اقرأ أنبب تمر كتمارك كوك الله كريم الله كريم يكرمك الله يكبرها وقد كرامة إيه كرامة سلهونن الله جل وعلا باتاجين يستماروا وعلم آدم الأسماء كلها الله جل وعلا باتاجين من استماروا رسول عليه الصلاة والسلام الله استمروتال كبر سلهونه كرامة سلهونه درجة سلهونه وأنزل الله عليك الكتاب والحكمة وعلمك ما لم تكن تعلم وكان فضل الله عليك عظيما أنت نبي هوي أنت محمد هوي أشرف رسلي يتكبرك نبي هوي بنت لاي كتاب أوردنا إلى الله جل وعلا تبابنا ما أوردنا سنة أوردنا وعلمك ما لم تكن تعلم كذب في تمات تاقونم أسوقنا هل وكان فضل الله عليك عظيما بنت لاي يولوا يتمصدقنا مصدق كوت اللي قال الله جل وعلا اوقت كبرنا يا وقو سووج الله جل وعلا كيف يرجعوا بدنيام بآخرة روى البخاري في صحيحه من حديث معاوية ابن أبي سفيان رضي الله تعالى عنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من يريد الله به خيرا يفقهه في الدين الله خير فلقلة عبد باريا يفقهه في الدين فقه في الدين درجة طوال وقت يساوي قوال شريعة يساوي قوال أيها الناس بالنسبة مرجعوج يتفلق وقت ظرف علم الشرعي شريعوي وقتنا ليلا يدلم شريعوي وقتنا العلم قال الله قال رسوله وما قال الصحابة وما نعم وقال الصحابة وليس بالتمويه ليلا يدلم وقت بالومالة قرآن حديث قال الصحابة فهم السلف ليلا تكلا فلسفنا يدلم إمام الشافعي رحمه الله يقول العلم نعم كل العلوم سوى القرآن مشغلة إلا الحديث وإلا الفقه في الدين العلم ما فيه قال حدثنا وما سوى ذلك وسواس الشياطين يقد بالومالة قرآن العلم قرآن حديثنا نعم كالزاوج فقه كهنا علم الحديث كهنا قال حدثنا أخبرنا كسلف الصالح يمد آثاروجن دراسة رواية ودراية يمد ما مربث بركة يلا وقت كهنا نجي ليلة وسواس الشيطان ومارضنا الشاهد مده يمطابت نصوص العلم فضل العلم سبال يتفلق بث وقت شريعة وقتنا كشريعة وجه وقت فمنها الممدوح
ومنها المذموم يتودس له إذا كان في نفع، وإذا كان في نافع للعباد معين على طاعة الله جل وعلا لما ملك يمر داوكت تقامي وقت هنا مباهي نعم عنده نيتاو مذموم هنا وقت دموال لك الدنيا إذا كان نعم علم أخلاق من بلاشبت، دين عقيدة من غفابت، كعلم السحر والتنجيم هي مسألة ضار أمام شكري اللبت جوجي وقتنا رسول عليه الصلاة والسلام يتطبق بته هنا وقت. الشاهد بارك الله فيكم العلم رفعة لنا لنيا كبرنا وكفتانا لزال الله جل وعلا من الهل يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات. الله جل وعلا يامنوا سووشن كف يا رجال دنيا ما آخرة لي كامنوا سووش دمو كالنسو والذين أوتوا العلم درجات. ابن كثير رحمه الله درجات نكرة، درجات نكرة بلو مالت أي توكم حدو الله بيجارو مياكو تلك درجة مالتنا تلك رفعة الله كف يا رجال يومكو سووش لمن دنو بهذا العلم بزي وقتنو يعرف الله متوكو وتفهم شريعته يا الله شريعة يمنا قبت بزي وقتنو. نعم بهذا العلم نعبد الله على بصيرة بوقت لا يهنن ببصيرة لا يهنن منا ملكبتي هنا وقتنا بالعلم تعرف حق الله وحق النبي عليه الصلاة والسلام وحق الوالديك يدنا تبات حق الجيران أتك علي حقوقك من تاقو بوقتنا. أما الجهل على ما يحكم ما بالنزي الجهل جهل بلو مالت مرض بشتانه لزانه شيخ الإسلام رحمه الله يقدموا حديث لاي يا حديث مفهوم الله خير يالفلق اللي تنسوا جهل لنا نم يقويو دين أسقل زبو. نعم أيها الناس يوقد درجة بزورة من كتاب الله عز وجل ومن أحاديث رسول الله صلى الله عليه وسلم بزورة من أقوال السلف بزورة. إن شاء الله الآن حديث الذي رواه إمام الترمذي عليه رحمة الله قال قدم رجل من المدينة على أبي الدرداء وهو بدمشق أن سوينا برا كمدينة كرسول عليه الصلاة والسلام هجر ترستو أبي الدرداء صحابي جليل تلقوا صحابة أبي الدرداء قاهدة قدم على أبي الدرداء وهو بدمشق السو دمشق دار سوريا كتما مسافة بطام رجبنا هذا قال أبي الدرداء ما أقدمك يا أخي أنت وندمي هوي كالزاهر لمن دمي مطاوالة. قال حديث بلغني أنك تحدث عن رسول الله صلى الله عليه وسلم إنما عند حديث كان تيور التاور الله يميل سميتشينو يمتاو تالا. قال أما جئت لحاجة عنده حاجة إلا قدام لهم؟ قال لا. أما أقدمك تجارة نقدر يمتاو؟ قال لا. جئت لهذا الحديث إهن حديث كانت لسماني متاو تالا لنقدم المتاوم ليلا قدام ما يدلهم يا اسمتاي كمدينة دمشق سبحان الله همة صحابه جهلا جوهني عقد لاي بمسرات لاي علم لاي تلقنوا هم النجوم وسائلها إذا التبست عليك عند السرى يا صاحب السبل اعرف حقيقتهم واقرأ وثيقتهم بالحب يا رجل كواكب تنبروا صحابوج همة عقد سرى بس دانا قال لك كذا تنستو هنا. قال من على أبي الدرداء سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم من سلك طريقا
يبتغي فيه علما سلك الله به طريقا إلى الجنة حديث راسه فلقوا يهدوا حديث والله أعلم راسه هي حديث اليوم جلال ويدموا ليلة حديث اليوم جلال يمي نقروا قنا أهون نقروا وي راسه اليوم جلال ويدموا هماون ليلة حديث نقروا أهم شيء من قد قبا من سلك طريقا اقروني أنك يبتغي فيه علما وقد في اللقاء سلك الله به طريقا إلى الجنة الله قد تا ودا جنة اقرون ميامر الله وإن الملائكة لتضع أجنحتها لطالب العلم رضا بما يطلب ملائكة إن الزادقاق يتكبروا يا الله باروج مخلوقات النورانية الله كبراني يسراجو الله نما مسعود الله نميفروا ملائكوج إن الزابرر الطهارة ينبروت كم فاتشون زك يا رجال لمن لطالب العلم حديث لم يمارسوا قرآن لم يمارسوا طالب العلم له نوسوا كم فاتشون زك يا رجال لمن رضا بما يطلب ملائكوج يودوا تال يا كبروا تال عقة سبحان الله وإن فضل العالم على العابد كفضل القمر على سائر الكواكب عقت يا لو دمو بقرآن لا بحديث لا الله عقت يسجبت وأكل فضل يسو بالجا كما يقسو دمو كتراسو لك كواكبت شركا كواكبت اللي جنتاچو تاقالاچو شركا تلق نو برهان አለው ሀገር ነው የሚያበራው كواكبت እዛ አካባቢ ነው የምታበራው ዚና ነው برهان ነው የተወዳደረው እዚህ ቦታ ላይ وإن العلماء طلاب العلم ወቀቶች ዑለሞች እኮ የውቀት ባለቤቶች እኮ ወራث الأنبياء የነቢያቶች ወራሽ ናቸው የነቢያቶች ወራሽ መሆን كفى به شرفا يوقت درجة كفتاو بزيه بجبقينو وإن العلماء لم يورثوا دينارا ولا درهما وإنما ورثوا العلم أنبياء وسموتوا جنزب حبت على الرسول إنا معشر الأنبياء لا نورث ما تركناه صدقة إن يكو ينبياتو يسبسم أنه ورثم قرآن لا يرثني ويرث من آل يعقوب إرث يتبالوا نبي الله داود الناس سليمان وكذلك زكريا للوجم إرث يتبالوا علم نبوة نبي الناس أوقات كتاب سنة مورث نونجي يجنزب ورسايد اللهم الزابوت على القرآن لا إنا معشر الأنبياء لا نورث ما تركناه صدقة لزالوا فاطمة رضي الله عنها رسول عليه الصلاة والسلام بموتبت متاش أبو بكر الصديق رضي الله عنه خليفة هنا مبايعة تدرجبوها لا متاجنا يا باتين درشة يا باتين هبت بلا تيكج فاطمة أبو بكر رضي الله تعالى عنه هذه سمتوال يا أنبياء عندما يورثوا نقرت إني أخشى إن تركت شيئا من أمره أن أزيغ إليكم يا رسول عليه الصلاة والسلام تكبر كتكبروا أمراجون كتاسكونيا يتمالوا بيه فرالوا نبياتوش دمو أي والرسول آلات معلم الشاهد إن الأنبياء عقتنا فمن أخذه إهن ورث عقة يورثه أخذه بحظ وافر تربكون يا أنبياء وشن درشا يا أنبياء وشن حظ كورسو بيازو لك يزوال أيها الناس عقد بوزو فضائل والله كتاب مصنفات تصفال بعدمه بفضله بسرعاته بوزو كتابه تصنفال فضل العلم فضل العلماء بوزو آداب طالب العلم حلية طالب العلم بوزو إني عند صوت حلية عند تماري دمه تماري كهونة درساس كهونة درس بوزو قزي أهل السنة محاضرة سبال درس على سبال عندنا ودو على مكرت إيه قولن درجاو الله هنا كل كسك له قتن
إينا كل بوتا كستو رسول عليه الصلاة والسلام بحديثاته إينا كل درجة كستوت لمن دينو إنيا بوتا من ستو الله يكبرون ما كبر رسول عليه الصلاة والسلام يعظم معظم من التقوى ومن يعظم شعائر الله فإنها من تقوى القلوب الله لمن أنفرامنا لمن دينو يسمى النقر سلا طلب العلم سلا فضل العلم قرآن حديث من ماري الله درجات بقولوا زي يتذكر البتلايا أستاذوج بتلايا مشايخوج النقرال لمن دينو ما انسراو قد أحسن من انتهى إلى ما سمع يسمى النقر لمن دينو ودو حياتاችን أوردنا وما نوربت وزوج زي تأخر ودوها كمحاضرة كدروس لمن دينو لا يزال الناس يتأخرون حتى يؤخرهم الله إيه بصفنا رسول عليه الصلاة والسلام كفيل ودوها مقرأ السيايونو ودوها تقروا تقدموا وأتموا به ودنيمتنا بني لا يسروا لا يزال الناس يتأخرون حتى يؤخرهم الله لمن باوقنا النسرة باوقنا بسمانا النسرة يمن سراون دمو بحياتاችን እናወርደው ብዙ ጊዜ ስለ ዕውቀት በዕውቀት መስራት ሲነሳ ማንኛውም ሰው አይደለም ቃት የሚከሰረው በራስ ላይ ነው ስንት ሐዲስ ሰምተናል ስንት ሙሐደራ ያ ሰሃባ ረዲየላሁ ተዓላ ከዛ ተነስቶ መዲና ህማ እሱም ጀነት ነው የሚፈልገው ከጀሃነም ነው የሚሰጋው እኛም እንደዛው ለምን ህማችን هنا كني وردال سلزي مجمراو حلية يمجمراو وبت لطالب العلم لأهل السنة العمل بالعلم مسرات كسرنا الله جل وعلا بركة يا مطال قال علي بن أبي طالب هتف العلم بالعمل وإن أجابه وإلا ارتحل بركة يا مطال بسمه وصره بسمه بتنشو راسه الله بركة عندي أرقل لك فلك سرابت طبقه على نفسك تتكبر ولا تنور ولا حديث حرام نو مناغر وشت حرام نو تبلال لا تكذب لا تغش لا تجبربر ميدا ላይ ወጣ ገባ ላይ ወጣ እውነትኝ እንዳትናገር طبقه على بلزا وعالم بعلمه لم يعمل معذب من قبل عباد الوثن هي حديث مبالغه بنوربته ዕውቀት ያልሰራ ሰው እንደሚቀጣ ነው ይቀጣል مقت يا الله قطة تقربال لما تقولون ما لا تفعلون كبر مقتا أن تقولوا ما لا تفعلون متناقرون نقر أتأمرون الناس بالبر وتنسون أنفسكم وأنتم تتلون الكتاب أفلا تعقلون أأمرون لله جونكو الله يما صلاته نعم إننا حلية عند تمارين مواببة الإخلاص في العلم إخلاص النمار إخلاص نور الجبال وكذلك سناستمر والله إيه أوقات عبادة قربة ولي الله منك عربت عبادنا العبادة تفتقر إلى نية وإخلاص وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين حنفاء نعم إيه أوقات أجام تودادارم يلو بزو ነገራቶች አሉ ሒልያ የተባሉት ኢንሻአላህ ተዓላ ወቅቱም እየሄደ ነው ትንሽ እንግዲህ ለመጠበቅ ዘግይተናል አላህ ጀለ ወዐላ በዚህ ብቃቃለው አላህ ጀለ ወዐላ ሰምተው ከሚጠቀሙ ያደርገን ሱብሃነከ ወቢሐምዲክ ላ ኢላሃ ኢላ አንተ አስተግፊሩከ ወአቱቡ ኢለይክ